اشكرك وردة، انت النور عيوني. ليش؟ اسم الله عليكم. وهسه اكو صوت، اكو صوت. ما اعرف، سوى علي block وراح، ما اعرف. هسه رجعة، عندي حل. اشكرك عيوني، انت الحلو. اكو صوت. جاسم ما اعرف، ما اعرف، ما اعرف. لا، لان قالوا ماكو على اساس صوت بالبث، هذا السبب. ما اعرف هيجي. اكو صوت، اكو صوت. وعليكم السلام. شلون شغلها راح تنزل من فلان وانزل من وراك. ليش؟ سبيبتي صار عندها علم بالخطوبة؟ بس نازل اكو شيء اريد اقول لك، انت حلوة ومرتبة وخوش بنية ومثقفة وتعب، ما في ايدي. ايه. انا ما اخدمك، ما في ايدي. ليش؟ ليش تعبين نفسك؟ انا ما اخدمك وما في ايدك، تدرين انت ليش؟ اكو ظروف اقوى منك ومني، فانا ما في ايدك. لو تحكي 100 سنة، 100 سنة، عقلي قفل على عقلك، عقلي والحل. قفل بعقلك. قلبي يقول جاسم، عيوني تقول جاسم، راسي يصح جاسم، اكو فد ليش شي وقت براسي يعني يصح تبقين؟ جاسم. ليش وقت؟ انت تتعبين نفسك، ترى ماكو واحد يتعب، انت راح تتعبين نفسك. المهم قلبي يرتاح تتعبين عادي، نفسك. خلك اتعب. انت مثقفة وتعبانة على نفسك ودارسة وامكانية ووضعيتك المادية زينة، انا ما اخدمك. لا تخدمني، انا حبيتك بعد، هاي عقلي هيك. والله حرام عليك تبجيني. والله حرام عليك تبجيني. والله حرام عليك تبجيني. هذا يعني هاي الصراحة نازل. اريد انام، انا اريد انام يعني انام شي بعد، اريد انام. أمين تقول أريد أنام لين أنقهر قلبي يقوم يوجعني. يلا راح انام انا. اكو شي بعد؟ والله أظل أركض وراك ولا تتصور، يعني رقمك غيرته وما أقدر أجيبه، أجي أقلب الدنيا عليك والرقم أطلعه من جوا القاع، أظل وراك وراك أجيب الرقم وين تروح وراك، لو تطير وين، بس الموت يمنعك مني، وراك وراك. راح اسوي لك مشكلة وديك يا وجه البلا، كل عيب استوحله واتحداه، فتك جوايا فرص يزيد قهرك ما نقص، سولف على غيري قصص راح انساك. لا انا علمك وشوف اللي كرت المعروف، لا انا علمك وشوف. وجه البلد. يلا جيبولي جاسم، جيبولي جاسم، والله لو تجيبولي جاسم لو اخلي العراق كله يعرف هو حبيبي. والله خلي العراق كله يعرف حبيبي، حتى باكر عقبه ما يقدر يعشق هذا ويشوي العاتات بدوني. لا ما انام. ما انام، انا مقبلة، انا مقبلة وعب جاسم، شو تريدون؟ يلا. صديقتي تقول انت مقابلة. بابا روحي نامي، انا بالنسبة لي اليوم ما انام، لا تقول لي نامي، لا تقول لي نامي. اريد اشوف باكر، اريد اشوف منين تجيبين الرقم مالي باكر. صفحة عادة طيرة عادة ختمة، بس اريد اشوف باكر منين تجيبين الرقم. راح اسوي لك مشكلة وديك يا وجه البلا، اللي عيب استوحله واتحداه، فتك جوايا فرص تزيد قهرك ما نقص، سولف على غيري قصص راح انساك. لا انا علمك وشوف اللي كرت. جيبوني جاسم، بس ترفضون تجون علي، نادي وين عضلاتكم ما تروحون تجيبوني جاسم. بس تعرفون تحجون يمي وما تروحون عليه. أبي لا تبجوني.